اليوم كلشي كيعرفوا بان كلشي مشى بحالته، ما بقاوش 16 ما بقاوش البنايه، ما بقاوش حتى شي واحد، كلشي مشى بحالته وجلس. حنا بغينا في هذا المجلس هذا نحاولوا نعطيو يد للناس، ما تكونش سوء النية وما تكونش بانه راه كاين هذا ديال X ولا Y ولا شي حاجه. لا، حنا البلاد تحرك شي شوية، راه الناس كلشي مشاو للناس كيصوبوا RTS 7 ولا plus 8 plus 10، وحنا في المدينة مازال FR plus 3 ومازال عندنا المشاكل. يعني الناس اللي المستثمرين رحبوا بهم ونعطيهم بزاف ديال شي حوايج يكونوا فابور ونعطيهم تكون قانونيه. بالنسبة لل plan d'aménagement في هاد فتح الطريق راه شفتها انا، هادشي علاش غنقول لكم ندخل، شفتها بانه كاينه قانونيه. زيادة على هادشي كما غادي ندخلوا واحد الفليسات المهمة لهاد الجماعه، وكنتمناو من الاخوان نديروا اليد في اليد ونتعاونوا. وما ننساش الله يخلي عليك السي العودة، كما نقولوا نخرجوا على الخط. انا كنطلب منك المحبي انا هنايا في هذه المنصة ركزنا على شي شويش على هاد الجرة ديال الشونكوز، ولات وكر وكر الدعاره وكر المشاشره والقمر وكل شيء، وتما كيجيو الكل وتما كيجيو العرب، وهذه خارجه عن النطاق، ولكن هذا استعطاف السيد الرئيس، والله يجازيك خير. شكرا.